السلام عليكم. رسميا مبابي ينهي الجدال ويحسم صفقته مع ريال مدريد في اجتماع مغلق. ريال مدريد يحسم صفقة مبابي وبقت ايام قليلة يعلنون الصفقة بس تتم الاجراءات. ونيمار كذلك مفاجأة كبرى لعشاق برشلونة وجماهير برشلونة ان نيمار نجمكم السابق قادم الى برشلونة. برشلونة حسم صفقة نيمار بنسبة 100%، بس باقي كم اجراء يكملوا ويعلنون الصفقة. وريال مدريد كذلك حسم صفقة مبابي وبقى كم اجراء ويعلنون الصفقة. بالنسبة لمبابي اللي يقولون ليش هسه يلا ريال مدريد اعلن صفقته، انا راح اقول لكم انه هاي كانت خطة من بيريز ومبابي، انه بس يستلم مبابي فلوس الولاء للنادي 40 مليون يورو، ذاك الوقت يقدر مبابي يجي بكل سهولة لريال مدريد. وهذا هو الشيء اللي كان مخلي مبابي يبقى هاي الفترة كلها، لكن اخذوا كلام اكيد.